هيا وينكم البنات؟ على سلامتكم، شنو احوالكم؟ فماشي فيكم شكون عنده كعبتين قرع خضر في الفريجيدير عندهم 4 ولا 5 ايام ولا 6 ايام، يجيبهم ويجي يشوف معايا ايش مش نعمل. او قصيت كعبتين بصل، 3 كعبات طماطم، 2 قرون فلفل، 2 كعبات قرع اللي نطيب على خاطرهم الوصفة ذي او الدباره. صبيت هكا شوية زيت ما يكفيني باش نطيب، راني مانيش مش نقلي باش نطيبهم. وماذا بينا نقصوهم هكا شوية خضار هذوكم كبار، ما نحبوهاش يعني مهريه، كل شيء قصوه كبير. البصل هكا قصيته، هذوكم 3 كعبات طماطم نقصهم كبار زاده مش جويدين. الكعبتين زاده هما القراع زاده كيف كيف شو نقصوهم كبار شوية. رانا مانيش باش نقليو حتى شيء، باش نطيبو حوايج ناكلو بها الخبز. وكيما تو الدنيا سخونة ماذا بينا نقصوا شوية من المراقي، رغم اللي فما ناس في العائلات يحبوا المراقي. انا في مثال في الدار هنا عندي شكون يحب ديما فما مرقه. حسيلو نرجعوا لوصفتنا. كيما تشوفوا فيا قاعدة نقص في القراع كبير، راني مانيش نقلي، نعاودها ونكرر هذيك شوية زيت اللي انا نسحقها باش نطيب هالوصفه ذي. فما ناس ما نعرفش تو يقولوا لي في ال commentaire، يقولوا لي اللي هذه اسمها شكشوكة قرع. انا نعرف الشكشوكه وقت اللي يعني نطيبوها تكون فيها مرق نعديو بيه الخبز معناها. انا هنا لا، ما فيهاش مرق، وكل شيء كما قلت لكم نحبه مقصوص كبير. نحب الخضر هذيك وقت اللي مش نطيبها نحبها ناضجة ونحبها تظهر، ما نحب حتى شيء معناها يتهرى ويوفى. فهمتوا البنات؟ واذا كنا احنا نقولوا ما فيهاش منفعه، القراع والفلفل والطماطم والبصل كلهم منافع، وهي بالطبيعة خضرة نتاع صيف، يلزمنا هكا كل مرة نلقاو لها حل. هاكا حمرت شوية القراع وحطيت عليه البصل. اذا كان حبيت تسالوني تقولوا لي شبيك بالعكس، يعني احنا نعرفوا روحنا قبل نقليو البصل قبل. شو نقولك انا اللي خطرني انا ما نحبش، قلت لكم الخضرة توفى، نحب نقعد نخزر لها كل طرف وحدها. على ذاك خاطر القراع مقصوص كبير عملنا له تحريكه باش نحسوا اللي احنا تقريبا قليناه، ونقصوه كبير زاد باش ما يوفاش، مش كيما نقليوها رونديلات هكا مكعبات كبار. حطيت البصل عملت له تحريكه فوقه، وهنا جبت تقريبا 6 سنون ثوم، 6 7 كيكة حسيت تقريبا شطر الراس، او قصيتهم كبار حتى هما زاده. شفتوا البنات ديما نعرفوا اللي الثوم يبنن برشا ويفوح الماكلة. ديما نقول لكم راني الكوجينه كل حد ودبارته، كل حد ومخه، كل حد كيفاش يحب ياكل، كل حد كيفاش يحب يطيب، وكل حد حر. ما فماش في الكوجينه، ما فماش قاعدة. هاوكا عملت تحريكه للقراع، حطيت عليه البصل عملته تحريكه، حطيت الثوم، حطيت القرنين فلفل هاوكا قصيتهم كبار تشوفوا فيهم. ونأكد ما تخليوش حتى شيء يذبل، كل شيء حاضر لف لف على بعضه. تقعد الخضرة كيف نطيبوها ونكمل، تقعد الخضرة ذيك ناضجة وبنينه وظاهره في الفم، كي تلقاك تاكل تلقاك تطعم فيها بنينه. بالطبيعة ماناش نعملوا صوص احنا، اما كل مغير في هذيك طماطم لابد منها، خاطر كل 3 كعبات طماطم نتاع الخضرة باش تعمل لك شوية الخثوريه نتاع الوصفة. عملت تحريكه لك الطماطم هذيك تو مع القراع والفلفل والبصل والثوم، وحطيت هكا 3 كعبات طماطم هاكا قصيتهم كبار هاكا ظاهرين، ما ظهروش برشا معناها، منظرها مزيان. ونكته ماء، نكتة ماء تقريبا نقولوا قد كاس التاي ماء، خاطر باش نحط شوية فاح باش ما يتحرقليش. وزيد هي الخضرة ذيكي بطبيعتها فيها الماء، انا هي هكا تقعد تغلي وتشرب ماء وحدها. هكا شوية ملح، شوية فلفل اكحل، شوية كركم للزينة للمنظر، هكا تولي زعره مزيانه. شفتوا البنات ديما تحريكه واللي بعده. لفلف، ما تخليوهاش تغلي لانك شي هكا. او حركت الفاحات وجبت 3 كعبات عظم كما تشوفوا فيها، هكا قاعدة نفقس فيهم في الدقره باش نحط عليهم شوية ملح وشوية فلفل اكحل هكا للزفاره. هكا ما تكثروش الملح في الطاجين غاديكا ولا في القلايه كيش تحبوا تسميوه. وباش تحطوا شوية ملح اخرى فلفل اكحل في العظم ونسقيوها تويكا عاد الخضرة ذيك الكل. البنات برشا ناس سالوني على الطاجين شو اسمه، او كتبت لهم اللي كتبت له على ميسنجر ولا كتبت له في اليوتيوب في الفيديو اللي تعدى. ونشكركم برشا على كومنتاراتكم، ومرحبا بالناس اللي دخلوا جدد للقناة، نشكركم، مرحبا بكم الناس الكل، وربي يديمكم ان شاء الله نعمه في حياتي، وربي يخليكم الناس كليكا. هنا غطيتها هاكا جبرتك الخضر الكل، طفيت الغاز، جبتك الكربايه بالطبيعة اللي وريتها لكم هاك النهار، قلت لكم نحبها تو خاطر شي طقس الواحد. هاكا قصيت كيبه باجيت بالطبيعة في باليش نعمل خبز اليوم وما عملتش، تهبل والله يا البنات بنينه. وشفتوا المراقي ولا حتى شيء، حتى اللي مش يمشي للبحر ولا صغار وما تحبش المراقي، حتى اللي باش يعمل ساندويتش لصغير هكا يشق الخبز ويحط. اللي ماشي للبحر ما يمشيش هكا، تلقى الحكة تتلقلق بالمرق والدنيا تاكل بعضها في السقاوات. هاكا شوف، حتى اللي يحب يعملها راهو في الصباح ينجم. وصغيرات اللي ما ياكلوش القراع وما ياكلوش الخضرة كي طيبوا لهم حويجه كيما ذيا وتحطوا لهم عليها العظم بالكدا، وكان كملتوا ورشيتوا عليها زاده شوية جبن من الفوق هاكا تولي خير وخير. هاكا شوفوا نودكم ولا نشهيكم البنات، جربوها وما تندموش. الى حد هنا نقول لكم فيديونا شيوفه، بسلامه وباي باي، وان شاء الله في فيديو واحد اخر الناس الكل، وان شاء الله تجربوها وتعجبكم. وبالطبيعه الدنيا سخونة والصيف هذاك هو، بسلامه.